ما عادش فما الكاريتا نتاع ال Energy، هذاك علاش ما عادش نقول Energy في الفيديوهات. زعما علاش تحب تكذبني؟ ما فهمتش شبيك شبيك شبيك. زلكش. حسيت روحي كي SDF شوية، donc باش نحجم شوية اللحية نقص. Beau gosse. Donc vlog numéro 63. En fait, l'objectif, c'était d'atteindre le vlog numéro 66. على خاطر أول ما بديت en fait j'étais inspiré par un livre اللي قريته par hasard ال période اللي نعملو في ال pitch نتاع وليدو. وقتها j'avais une idée، حبينا comme quoi نطولوا النهار بساعتين. Et ben في ال recherche نلقى فما كتاب اسمه 26 hours a day، كتاب فيه برشا حاجات مزيانين، معناها فيه شوية time management. حاسيلو parmi les chapitres اللي فما chapitre يحكي على كيفاش 5 minutes a day ينجموا يعملوا حاجة، ينجموا يبدلوا لك حياتك. En fait اذا كان تعمل حاجة 5 مرات في الجمعة، 5 مرات في الجمعة 5 دقائق، au bout de 66 jours تولي فما habitude. وحسب ما يحكي هو قال لك 66 days to the sweet spot. شنو جيت باش نقول؟ Donc ال période الجاية je vais essayer d'avoir des plans للنهار باش نولي نعمل شوية سيناريوهات للفيديوهات وندخل شوية في ال réalisation، على خاطر هكا باهي ال vlog mais ça reste toujours un peu freestyle. Donc voilà، هذا l'objectif بعد ال vlog numéro 66. وقتاش يجي هو vlog 66؟ قداش مدك اللي هز لي البسكليت، قداش مش راجل وما يصلحش، قداش مدك. خلي نسيت يا سيدي، عرفت ولا مسكوت؟ خلي نسيت يا سيدي. It's okay for Randa? Yeah. Okay. أمينة؟ أمينة تنعاود لك أنت بالكيس. لا زوين ضعاف. هيك نعمل على. انا تدخلني في vlog، alors là نجم تحطها راهو، اما you say adios. Nasty things.